What you said? What? What? مغربي مراكن. Je pense que les musulmans nous donnent une leçon, qu'ils ont bien raison en ce sens, qui est une leçon d'antimatérialisme. Oui. Parce que quoi qu'on pense, ce sont des gens qui ont un idéal, ce sont des gens qui pensent que l'horizon indépassable n'est pas forcément... Alors je ne pense pas Donc je pense que c'est pas une affaire de frigidaire, c'est une affaire de dignité, parce que ces gens sont dans une morale de l'honneur et que nous avons perdu le sens de l'honneur. فاش كتسمع فرنسا كتفكر برج ايفل، كرواسة والشعر. عاوتاني فاش كتسمع فرنسا كتفكر واحد الكيان اللي شاد السوق واللي لغتو لا ما هضرتيش بها كتبان بحال ناقصاك شي يد ولا رجل. هنا في المغرب السياسه اللي فرضها علينا ما علينا. اول حاجه اللي غنبدا بها اللي هي الثوره الفرنسيه، الثوره اللي كانت عامره دم وعرفات في فرنسا واحد الانتقال من نظام لنظام. في القرن 18 كانت فرنسا عباره عن امبراطوريه، كيف ما عارفين في ذاك الوقت امبراطوريه باينه اش كتعطي، طبقيه والكنيسه خدامه خدمتها، ما كاينه بيع لهم في صكوك الغفران وخود ضريبه العشور، النبلاء ما كيخلصوا حتى لعبه والشعب واكل الدق. زيد عليها الحروب اللي كانت داخله عليهم فرنسا غرقات في الديون تاني بسبب واحد السلف اللي عطاتو الميريكان في الثوره ديالها باش تعاونا. ما علينا. وخا كيقولوا فرنسا باللي الثوره ديالها مبنيه على قيم ومبادئ انسانيه، ولكن الدافع الوحيد اللي كان تما هو الجوع الفرنساويين. زيد عليها الطبقه المفكره اللي طلع لها السيستم د الكنيسه بصحتها. هادشي كامل غيتطور. لويس 16 غيعلن على اجتماع الطبقات الام بحال شكل البرلمان واللي ما كانش تقام من 1614. كيحضروا فيه ممثلين الطبقات بثلاثه: النبلاء، رجال الدين، والطبقه الكادحه اللي كان كيمثلها 600 واحد في ديك الوقت، والطبقات بجوج كانوا يلا وصلوا ل 300 واحد. ومن بعد وقت نقاش طويل ما خرجوا بوالو، وناضوا الطبقه الكادحه باغيين يديروا واحد المجلس وطني ديالهم. خونا لويس اش فهم باللي خوتنا لما قلتوش في واحد البلاصه بحودهم ما غيمكنش ليهم يشكلوا شي نظام ولا شي لعبه، فطلب يسدوا عليهم البيبان. خوتنا لقاو واحد لاصال خاويه القسم ديالهم باللي ما غيساليو حتى يخرجوا دستور فرنسي. لويس صعب صيفط لهم الجيش المخزن ديال داك الوقت باش يقمعوا واحد الانتفاضه اللي كانت بسبب الجوع. الجيش الثوري قال والو، خونا كيدق علينا. مشاو قصدوا واحد الحبس اللي فيه 7 الناس وحروهم. هادشي كامل غا باش ياخدوا السلاح واللي كيتسمى سجن باستيل، واللي تقتحم سنة 1789. شهر 8 نهار 4 المجلس الوطني قرر يحل النظام القديم، يعني باي باي الإقطاعية وفلوس الكنيسة، صافي داكشي مشى. وفي 26 في شهر 8 لاحوا الدستور ديالهم اللي كيحمي أي فرد فرنسي تما، العكس ديال أمريكا اللي كتحمي غير البيضين. هاد الثورة الفرنسية كانت متكونة من 2 طبقات، طبقة باغا تحل النظام الملكي بمرة، وطبقة اللي كتباغا دستورية ملكية. مهم خوتنا صحاب الدستورية الملكية ضروهم الاخرين في راسهم، ناضو قتلوهم، نوضوها غا بيناتهم. عاوتاني هاد خوتنا قضوا ليهم في الخوا وطلع ليهم الملكية في راسهم، صافي هما يحيدوها وبداو كيصفيو ليا في العباد. وبداو بخونا لويس، وفاش داروا التصويت تحكم عليه بالاعدام بفارق صوت واحد، ومن تما اللي طاح في المقله يتقلق، وكتسمى هاد الحقبه حقبه الرعب. وفي 1799 نابليون غيولي قنصل بفرنسا وغيعطي راسو امتيازات خاصه وغيخطب عليهم. الثوره تاسست بالمبادئ التي بدات بها لقد انتهت، يعني رجعوا للزيرو. ونابليون رجع هو الملك فرنسا. المهم هادشي غا بارتي صغيره وما بغيتش ندخل في لي ديتاي بزاف حيت هادشي ماشي هو الموضوع. والفيديو الجاي غندويو على التوسعات اللي دارتها فرنسا في شمال افريقيا والمجازر اللي كانوا تما.